يا مساء الخير، يا مساء النور، وش راكم حبوباتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، و la vidéo تاعي يلقاكم كامل بصحة جيدة وفي احسن الاحوال. توحشتكم، عاودت رجعت لكم بروتين، روتين متنوع فيه التحفيز والنشاط، روتين بزاف هايل، نتمنى يعجبكم، نتمنى تبداوه لي ب j'aime. هيا كل وحده شافت la vidéo تاعي تبدا ب j'aime وتخلي لي commentaire شباب، ونقول لكم ربي يخليكم ليا. شكرا ليكم، شكرا على تفاعلكم في الفيديوهات اللي فاتوا. والله غير صح صح حفزتوني. دائما نقول لكم كي نلقى نسبة المشاهدة طالعة ونلقاكم باللي نتوما متفاعلين معايا ب les j'aime و les commentaires، والله غير نفرح ونتحفز ونصور لكم les vidéos. ايا من شفت باللي راكم تسناو فيا كامل وكامل تقولوا لي ما تطوليش، قلت نزيد ندير المونتاج تاع la vidéo. كيما راكم تشوفوا حبوباتي، بديت لكم فيديو كله طاقة ايجابية، روتيني بعد العيد، بعد ما كنت روحت من دارنا. كيما على بالكم ما طولتش، بت يومين برك وروحت للدار. ايا لقيت داري هاكم تشوفوا على عينيكم، ما دركت عليكم والو، القش تاع الزوج. المهم شوفوا باش نقول لكم زعما نلقاها ماهيش منظمة ولا لا لا، نلقاها كغبره ولا هذه هي. بما انه كنت مسيقه من قبل وكامل، خليتها كيما شاركتها معاكم في الروتين ثاني يوم تاع العيد، خليتها نظيفة لزوجي. ايا كي جيت قلت ولا غير نبداو روتين مليح وهايل هكا ونتشجعوا مع بعضنا هكا، انا يا ندي الطاقة من عندكم و même temps نشجعكم. اول حاجة ما ديروش على صوتي، شوية راني مقفولة، la grippe وقراجمي، المهم سكتوا برك. هذه هي. المهم الروتين راهو يفوت وانا نجاوبكم على السؤال اللي تكرر بزاف في la vidéo اللي فات، وتقريبا دائما تقولوه لي ونتجاهلوا نتجاهلوا. ايا قلت اليوم نجاوبكم عليه، اللي هي ميمي ما قلتيلناش في العيد ما رحتيش لدار شيخك، على واه ما رحتيش، على واه ما قلتيلناش. تلقى وحده commenter وتحتها سبعة ثمانية يقولوا لها ما نعرف ملاح، ما نعرف مش ملاح، ما نعرف راهي متقابضه معاها، ما نعرف. شوفوا البنات، كاين جانب والله، شوفوا انا نتجاهل ساعات اخرين اسئلة كيما هذو، بصح ومن بعد نقول معليش خلي نجاوبهم، نبرد لهم قلبهم. كاينين فئة هكا تشتي تفهم. ايا انا نبرد لكم قلوبكم وراح نجاوبكم. انا نروح لدار شيخي غير ما نصورش برك، هذا ما كان، نحترم خصوصيات الناس، فهمتوني؟ كاين وين نشوف روحي مرتاحة اني نصور، وين ما نشوفش روحي مرتاحة ما نصورش. انا كي بديت لكم روتيناتي بديتها لكم directement في داري، كي نروح لدارنا، دارنا كيما داري، سما نقدر نصور فيها، عندي الجرأة. ماما مش حتقول لي لا لا ما تهزيش تليفون وما تصوري ليش داري. بصح انا وين على بالي انايا لو كان نهز التليفون في دار شيخ يقولوا لي على واه تصوري، سما ما نحط روحي في احراج، ما نصور خصوصيات الناس. هذه هي. انا كنت رحت لهم دار شيخي، كنت رحت لهم اول يوم تاع العيد ورا الغدا وكامل، ورا ما شاركت معاكم كنت رحت لهم، فوتت معاهم عشية وروحت لدويرتي. يا اختي ندير الواجب كيما انايا ندير الواجب مع دارنا، ندير الواجب مع دار شيخي عادي. تلمينا، كانوا سلافاتي عندي، نسا سلافي عندي، كلش، بصح وشي كاين حاجة خصوصية، ما نقدرش نهضر كلش، ما نقدرش نصور كلش يا البنات. كيما كاين ناس تشتيني وتبغيني، كيما كاين ناس تتمنى لي زوال النعمة. كاينين عباد هنا يتفرجوني يتمناو لي معيشة اقل لو كان يصيبوني ما ناكل ما نشرب ما نشوف ما نخرج ما نشوف الدنيا. هذه هي. سما مش كامل الناس تحبني، على بها مش كل حاجة نحطوها في اليوتيوب. انايا اليوتيوب هذا مدايرته نشارك معكم روتينات تحفيزيه، تدابير، افكار، مشتريات، اواني، ما باليش انا ديكور، حوايج هكا. عمري ولا جيت حكيت لكم قلت لكم راني تقابضت مع فلانه ولا فلتانه، ولا ندير ال politique، ولا نطلع قناتي بالحوايج هذو. نتمنى البنات ما تزيدوش تحرجوني بالاسئلة هذو، ما تزيدوش منه هكا تسقسيوني بالاسئلة هذو وديروا عليهم les commentaires. شوفوا كيما انايا قادر حتى عندي هنايا فاميلة راجلي اللي يتفرجوني، عندي سلافاتي، عندي سما ما ديروليش ال politique في les commentaires بالاسئلة تاعكم هذو، قادر سما اي واحد يفهمها بالناقص، فهمتوا؟ هذه هي. نتمنى تكونوا فهمتوني، وخليونا ان شاء الله نبقاو غير في الخير وملمومين غير في الخير. والله ما نشتي. نشتي دائما كي نجي نجيب طاقتي الايجابيه، ما نشتيش نشكي، ما نشتيش نهضر. مالا خليونا هكا خير في روتيناتنا. هذه هي، نتمنى تكونوا فهمتوني. وهذا ما كان. المهم راهو فات الروتين كيما شفتوه. درت شوية على الدار، المهم هزيت الزربيه، مسحت الغبرة وكامل. ثاني la chambre تاعي كنت بدلت لها les housses، les draps، مهم كل حاجه. وجيت هنا نشارك معكم مقارونه اكسبريس. شوفوا يا البنات، في دقيقة توجد، في دقيقة توجد. شوفوا قصيت حبه طماطم، حبه بصله وسنينات تاع الثوم. ديروا لهم التوابل اللي تحبوهم. انا درت فلفل كحل، فلفل احمر، سمي ولي راس الحانوت، شوية كزبر، ملح وزيت. المهم نتوما التوابل اللي تحبوهم، وحطوهم في ال moule هكا وحطوهم في ال four ولا ال cuisinière تاعكم يتحمروا. شوفوا كيفاش يرجعوا يا البنات، يرجعوا هكا ساعة على ساعه، قلبوهم قلبوهم، المهم حتى يذبالوا يتحمروا هكا. نحكموهم. انا هنايا راح نديرهم بال bras نميكسيهم. اللي ما عندهاش ال bras دير ب hachoir ولا روبو ولا مهم اي حاجه. ميكسيوهم bien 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 وعاودوا رجعوهم في ال moule. شوفوا، ومن جهة واحدة اخرى حطيت الماء يغلي، درت فيه شوية زيت وشوية ملح، ودرت فيه المقارونه وخليتها طيب. طيب يا البنات واحد 7 دقائق 8 دقائق. كي تعرفوا المقارونه ما فيهاش الروح. ايا بعد ما كنت ميكسيت هذوك سميو لي دواوات تاوعي، حطيت رجعتهم في ال moule. كانت طابت المقارونه تاعي، درت نص مغرف تاع زبدة وراني نحرك فيها كيما راكم تشوفوا. اللي تبغي هكا ديرها هكا برك وتحط لها من فوق مثلا fromage râpé ولا تحطها تقراتينا شويه، ولا اللي ما بغاتش طيب لها بيشاميل، ولا انا كانت عندي واجدة، ولا دير crème fraîche هكا وتزيد لها من فوق fromage râpé. انا هنايا استعملت نابولي، مالفا نخلط بين نابولي بين fromage rouge والشيدار. ايا كيما تعرفوا من رمضان مازال ما قضيتش، بقى لي غير نابولي. ايا نشتيها انايا يتحمر يعني يذوب، رابيتها كامل وعاودت رجعتها لل four، تحمرت لي الله الله وتبقبقت مليح. وها هي المقارونه تاعي 5 5. وانتي وجدتي طبق رائع بدون لحوم، لا لحم ولا الدجاج، وتجي بنينه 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 تهبل. شوفوا ولا غير راجلي ما عنده حاجة في المقارونه هكا تاع ال four، يشتي لو كان يصيب مقارونه العادي اللي نديروها بلا صوص، بصح والله غير كلاها. والله يا البنات غير ال moule غير ما شاء الله غير تكل ما قعد، جات خفيفة وجات بنينه، صح صح بنينه. نتمنى تجربوها. اللي دركا راهي حايره في غداها ولا عشاها نقولها روحي ديريها ورجعي لي بالخبر. ايا من بعد ما كنت تغديت انا وزوجي، غسلت معناتي وعاودت رجعت هنايا فرشت les tapis تاع الشنابر كامل. الصالون، صالون مازال ما شاركتوش معاكم، خليوني حتى نكملوا. هنايا راني نقول لكم باللي la couette هذيك راني غسلتها ونشرتها كيما راكم تشوفوا. وقلت لكم عاودت قلت لكم الصالون ان شاء الله مع الوقت راح نشاركو معاكم. ايا فرشت les tapis وزرابه وعطرت الحالة ويا محلى قالوا كان يبقى. رحت ضربتها بدوش، نحيت هذيك الغلبة وكيما نعرفوا ريحه الماكلة وكامل. وجيت هنا نشارك معاكم هذا الكاطو اللي بعثته لي صديقتي ولا صاحبتي، صاحبة قناة غالية الباتنية. normalement هكا خي دايما نحطها لكم في المنتدى. شوفوا قاطوها هايل، شتو هذا اللي هزيتو مكتوب فيه عيد مباركة. عم بالكم واحد البنة يا البنات، واحد البنة يهبل ما شاء الله. نقولها يعطيك الصحة وربي يحفظ لك يديواتك ان شاء الله. المهم اللي بغات قناتها وكامل دوك تعلق لي في la vidéo نثبتها لكم في التعليق المثبت. راهي دير وصفات وروتينات يهبلوا، شجعوها، راهي في بداياتها. المقروض تاع ماماها ثاني يهبل، يعطيك الصحة طاطا. نقول لك dédicace من la vidéo هذا. ايا كيما راكم تشوفوا، قاعدة نشرب فيه ب candy chocolat، لا جبتو معايا حتى للسرير قولوا. وكما يقول لك ما تفسده الحياة يصلحه كوب قهوة وفيلم. هكا درت انايا يا اختي بعد ما كانت داري نظيفة الله الله. ايا جبت ال PC راني نتفرج فيه فريحة كي نكون مصلية صلاتي وداري نظيفة ومكملة واجباتي ولا مأديتها على كامل كما يحب الخاطر. ايا نقعد ونتفرج. وكما راكم تشوفوا هذا هو كان la vidéo تاعي. نتمنى عجبكم، نتمنى تكونوا استمتعتوا معايا. نقول لكم انتظروني في فيديوهات قادمة، وما تنساوليش ال j'aime. نحبكم ومع السلامة.